صفقة مغربية جديدة غادي تشعل المنافسة بين الأندية الأوروبية هاد الصيف. عز الدين أوناحي. الصراع شعل بين جوج من عمالقة أوروبا على نجم خط الوسط المتألق هاد العام. مانشستر سيتي داخل بقوة وبغي يحسم الصفقة بالسرعة، وكيشوفوا فيه الخليفة المناسب لبرناردو سيلفا اللي متوقع الرحيل ديالو هاد الصيف. الشرط الجزائي محدد في 20 مليون يورو، والصفقة ممكن تحسم في أي لحظة. أتلتيكو مدريد حتى هو ما ساكتش وداخل بقوة في المنافسة. سيميوني معجب بزاف بطريقة لعب أوناحي وبالتطور الكبير ديالو. اللاعب رجع بقوة في الدوري الإسباني وولا قطعة أساسية مع جيرونا. بعد الفترة الصعيبة اللي دوز في مارسيليا، أوناحي قلب الطاولة ورجع نجم من جديد. التألق ديالو في مونديال 2022 مازال حاضر في الأذهان وخلى أعين كبار الأندية الأوروبية عليه هاد العام. دابا السؤال المهم، فين كتوقع غادي يمشي أوناحي؟ السيتي ولا الأتليتيكو مدريد؟ خلي لينا رأيك في commentaire.